موزايك اف ام، الإذاعة الأولى في تونس. 4 سنين على 2011 كل مرة المجتمع المدني يتحرك يعبر، كان ديما فاعل، كان ديما موجود، يتراخى أحيانا على ضوء الانتخابات وإلى الموسم الانتخابي وسنة الانتخابات يعاود يرجع ويتحرك ويتموقع. وديما بين المجتمع المدني والفعل السياسي الحزبي فما خيط رفيع عادة ما يتقطع. خلينا نحكي مع سي ماهر قايدة. مرحبا، رئيس جمعية تونس إلى الأمام. عسلامة سي ماهر. عسلامة سي بوبكر. مرحبا. البارح عملتوا ندوة صحفية للإعلان على ميلاد هالجمعية هذه، جمعية تونس إلى الأمام. وانت بحذاي خاطر مش برشا الحق المجتمع المدني موجود في ميديشو، ما وقت اللي فما حاجة مهمة يعني يكون موجود معنا. سمعت كلام مغري البارح، نقول مغري مهم، يجاوب على جزء من الانتظارات متاع التوانسة اللي فما عزوف كبير على الشخصيات السياسية والعرض السياسي الحالي. جيتوا قلتوا احنا راهم باش نتموقعوا في وسط الساحة السياسية كقوة مدنية غير معنية بالترشح للمواقع السياسية، وإنما كقوة ضغط، اقتراح وتجميع. كلام زين، كلام مهم. خليني ما ندخلش في النوايا، وكل واحد يتنو في جيبه، ولكن هذه اللي حتى اليوم شيء مهم. تقولوا عنا 30,000 منخرطوا عن طريق فيسبوك، مش مهم يحط اسمه اللقب نتاعو نمرو تليفونه ويقول جداد انخرط، دونك يعتبروا منخرطا. تسمية تونس إلى الأمام تفكرني مليح بحملة بجنبنا، معناها فرنسا. دونك لو بروجي فورسيمون بوليتيك. لا هلا خلينا نجيو للأصل. أنا معناها نشكرك على خاطر أنت حوصلت في دقيقتين أبرز أفكار متاعنا، ونشكرك على هذا. أنا ماهر قايدة، خبير محاسب. تعرفوا بابا مساكني، أمي مساكنية، ولد الشعب. واضح معناها اون دوتر تيرم. خاطر مساكني ولد الشعب. لا قريت ونجحت بالدراسة. تونس قراتني، وصلتني، ونجحت بعرق جبيني، وصلت اللي وصلت له، اللي بوتيتر اليوم ما عادش باش نجم نوصلوا بيسكو ليكول بوبليك ني بلوس كاليتي. دونك انا فخور باش نقول انا منتوج تونسي، وفخور باش نقول انا مواطن، واللي الحل ما ينجم يجي كان من المواطنين. على خاطر السياسيين مع كل احتراماتي عطيناهم فرصتهم باش وانا كنت من المؤسسين نتاع افاق تونس. اما علاش بتروحي ما عادش نحب اللي الطرح السياسي يكون الا على الاشخاص. انا كخبير محاسب نعرف اللي هي سي لانستيتيوشناليزاسيون كي بريم سور لي انديفيدو. كيفاش نعمل مؤسسات؟ انا نوت ريبونس اي انستيتيوشنال. فلذا قلنا باش نعملوا احزاب سياسيه، حزب اخر 210 احزاب معناها متحوصلين على شخص، متمحورين على شخص، غير معقول. احنا قلنا هات نعملوا نداء الوطن، يا توانسة، يا مثقفين، يا مواطنين، يا رجال سياسة، هاو قيم نجم نتوحدوا عليهم، وهاو مشروع لتونس فيه 30 نقطة استراتيجية أدنى حد اللي لازمكم تتلموا عليه. واحنا كمجتمع مدني شو نقولوا؟ رانا ماني اون سونجاج باش ما نقبلوا حتى منصب سياسي، نحكي كاحنا مسيرين، لكن نجمعوكم ونعطيوكم اي فرصه باش تتقابلوا على هذا اللي يصلح مصلحه تونس. نجموش غدوه انا وياك نتناقشوا على مشكله الماء. عندنا لون دي بلو غراند اكسبيرت مونديال دون لا جيستيون دو لو، مدام روضه غافريج اللي افيك نو، تقول لنا ان 2022 تونس est impactée fatalement par le manque d'eau. شنو كيما افريقيا الجنوبيه زيرو غودو. يا رجال سياسه لازمنا اليوم نحكيو وفما دي سوليوشن
واحنا جينا ما قلناش نقعدوا كان في الكريتيك، جايين افيك ان بروجي ناسيونال دو سوسيتي. جينا قلنا يا عباد نتلموا على مشروع بلاد، مشروع اللي فيه التعليم، فيه لا ريشيرش، فيه الاوتونومي انرجيتيك، الطاقه، فيه مشاكل تونس محاورناها في 30 ملف، وكل ملف عطينا فيه روحه. فهني الجبايه قلنا روح الجبايه ايش لازم تكون؟ على خاطر وراء الجبايه فما المواطنه. وقلنا اجا اون فوز اورغانيز دي كونكلاف، نتلموا الخبراء والمخاخ والسياسيين وتلامذتنا وليزيتيديون والناس الكل، هاو نحطوا الملف هذا نوز انكادرون ونخرجوا بنتيجه للبلاد. ويا سياسيين نضبطوا وطبقوا هذا مجتمع تونس طلب منكم. احنا جايين باش نطلبوا سياسه نبيله، جايين باش نطالبوا السياسيين باش يتلموا ويتقابلوا. داير احنا nous ne sommes pas partis de معناها l'équation politique, mais nous sommes éminemment politiques. معناها مانيش نعمل في السياسه، ما نحبش حتى منصب سياسي. الحمد لله je vis très très bien، والمنخرطين معانا ممنوع عليهم ياخذوا حتى منصب سياسي. هربنا من حاجتين، هربنا من الاغراء نتاع المناصب السياسيه والفلوس. قلنا كان نحطوا هذوما الزوز تو نوليو كي اي حزب سياسي. دونك منعنا رواحنا السياسه في المناصب، ما نجريوش على الكراسي، وتلزينا قلنا اذا كان باش نتحركوا ماهيش باش نتحركوا الانتخابات. احنا نو سوم دون لو طون لون، نقولوا اللي باش تبني فيلا لازمك عامين، باش تبني بلاد لازمك 15 و20 سنه. الاقتراحات نتاعنا نعرفوهم وما نكتبوش على العباد تحب لهم 10 15 20 سنه. انا باش نوريك مشكله الماء في بالك باش نجموا احنا كتوانس الكل كنقروا باش نخلطوا في عام، لازمنا 5 سنين 10 سنين. تسميه لا تونيزي اون افون، تونس الى الامام. نقول لك حاجه، فما حزب ساعه اسمه حركه تونس الى الامام، خارق العاده. الوغ خلينا نرجع للبدايه. علاش عملت انا سي بريك احنا نحترموه برشا. علاش شو علاقتكم به؟ علاش عملت تونس الامام؟ شو علاقتكم به؟ حتى شيء. نجيك الاصل، علاش عملت تونس الى الامام؟ نغوص في حمام الغزاز. انا جو سوي ان بلونجور. فما لا فرنسا ان افون ولا حاجه هكا؟ فما. خلينا نجاوبك. اي باهي باش خلينا نجيك الاصل. اي نغوص. انا نحب نلقى باش نعطيك توت لي ريبونس. نغوص في حمام الغزاز اللي انا نعتبرها من جنات تونس. بحر يفتق، شط يفتق، نغوص انا وبنتي. جو سوي بلونجور بيشور سو ماران، ونجي نلقى روحي ناني مع جثه تاع مواطن تونسي. غرق علاش؟ على خاطر قرر باش يهرب من تونس، كيما الالاف اللي هربوا من تونس اما بمخاخهم عندنا نزيف كبير، ولا اللي هربوا باش يمشيو يحاربوا ويقاتلوا. قعدت 3 أيام 4 أيام ما رقدتش سيدي خويا العزيز. روحوا ماشي جاي عليا. انت يا ماهر بوك وامك قراوك علاش؟ باش تشوف خواتك يغرقوا. صدقني وانا عندي حتى دموع في عينيا، حسيتها في قلبي. كيفاش؟ معناها احنا نو سوم توس ريسبونسابل، كنا كتوانسه ريسبونسابل. كيفاش باش نخليو صغيراتنا يهربوا؟ السيد هذا كي خرج وغرق وعنده 15 يوم ملوح مرته تلوج عليه، مخلي مراه ووليد عمره عامين وبنية عمرها 4 سنين. حزنت الحقيقه وقلت انا شنو قيمتي وانا قاعد ورا فيسبوك ننبر وجو كريتيك. دونك جي ديسيدي دو بوجي وخرجت ان بوست. سو بوست على فيسبوك خذ رواج قوي. قلت انا اذا كان في جات السلطه في يديه رانيش عملت. اما من بعد قلت انا مش عبد الله ماهر قايدة لازم تونسي الامامي. انا كمواطن تونسي اللي نحب بلادي، كان جات السلطه في يديه نحكي كمواطن رانيش عملت. خاطر انا نمن بالمواطن، نمن اللي تونس خويا العزيز. انا مولع بالتاريخ. هما يحكيوا على الجمهوريه الثانيه، انا نقول لهم راهم غالطين. اول جمهوريه الانسانيه هي جمهوريه كرتاج. جمهوريه كرتاج كان ارسطوط 666 سنه sans coup d'état. La meilleure constitution que l'humanité a connue جات في تونس. احنا رانا نسوم السنتر دي موند. جاوبني على السؤال. الوغ نجاوبك. كي خرجت البوست قلت باش نعمل حركه، والحركه هذه سميتها تونس الى الامام، وعملت لها اللوجو نتاعها دوبوي سبتمبر 2007 اي فيسبوك ما كذبش. 2017 وفيسبوك ما كذبش. وقتها ماكرون il n'était pas forcément connu etc. وقتها عنده nous n'avons aucune relation. je le répète نعاودها، ما عندنا حتى علاقه مع حتى حزب، وما تاثرنا ما عندها حتى حزب براني ولا داخليني. لا 2017 وقتها سبتمبر وقتها ماكرون رئيس وقتها هو طيب. رئيس. اما احنا مع انا عبد الله نحكي بالنسبه لي. انا ان بارتي اللي يطلع افيك ان لوبي وراه ما يعنينيش. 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 ما يعنينيش.
Je suis contre les lobbies. Je veux être, d'ailleurs, احنا تونس الأمان نحبوا un lobby معلن. احنا nous voulons être un groupe de pression مش تحت الطاولة مخبين في التراكن. Nous sommes un groupe de pression مش في الظل. الظل. احنا قوة معناها ضغط معلن. أفكارنا معلنة. اوكي. وقلنا لهم tout est à prendre. فما ناس خذت اسمنا. ربي يعينكم. احنا tout est à prendre. اسم خذوه، اللوجو خذوه، أفكارنا خذوهم، قيمنا خذوهم. أما حاجة برك يرحم بكم. طبقوا. يهديكم رانا احنا مواطنين طالبين منكم حاجه برك نتقابلوا كتوانسه خاطر في تونسي وحده ناقصنا حاجه برك رانا متشتين دونك احنا يجيو تقابلوا خذوا اللي تحبوا توتي تابون. دونك لوبجيكتيف ماهر قعيده رئيس الجمعيه التونسيه للامام تقول راه نحب نلم التوانسه حول قيم القيم هذه تأسس عليها جمله افكار نتاع برامج وبرامج سياسيه تقول انت نبيله لصالح تونس مش لخدمة أشخاص أو أجندات أو لوبيات أو كذا. يا بري اللي باش يطبق الأفكار هذه الكل واللي نحسوه أقرب لنا كجمعية نجموا نساندوه. مش أقرب لنا، أقرب للمشروع التونسي. إيه أقرب لنا كالمشروع معناها اللي احنا مقتنعين به نجموا نساندوه باش يحكمنا. سي سا اكزاكتومون. معناها احنا نطلبوا السياسيين الشرفاء واللي عندهم القيم هذية في الماضي وفي المستقبل اللي يحبوا يطبقوها واللي دخلوا على القليلة 75% من البرنامج اللي احنا اقترحناه لتونس في البرنامج السياسي نتاعهم واللي فلوسهم شفافة واللي هما معناها شرفاء ونظرتهم شريفة ونبيلة للسياسة. احنا السياسة نتاع البلاتوات ونتاع العرك وكل معش احنا كمواطنين معش نحبوا نسمعها. احنا زاد وماش نسمعها. احنا زاد وصدقني ما عادش مهم. ما عادش تحبوني نعيش انا نتفرج في انا نحكي 6 لغات تحبوني نمشي نعيش وقت نتفرج في فرنسا وايطاليا وفرنسا والمانيا ونقول الزح خساره شبينا مش كيفهم يا اخي هما عندهم عينين اكثر منا. انت كيف في السياسه ما لازمكش تقول الكلمه اللي قلتها تو الزح ما نامش به. سامحني مالوزمون لا خويا العزيز خليني مواطن. لا عبر ما جوست حبيت تقول عبر بقلبي عندك كلامك صحيح. لكن اللي يهمني انا توا يا سياسيين رانا نحبكم تسمعوا المواطن البسيط وما نحبوش تحطوني انا كمعناها المحور. لا احنا انت عملت سياسه اليوم دونك تقعدين متهم انك باش تزري انت كماهر قايده رئيس جمعيه تونس الى الامام متهم بانك تزري في كل وقت فريمون نتاع من اجل السلطه. معناها انا مانيش طالب سلطه كشخص. احنا لو جوستومون نحبوا نطلعوا الشباب ونحبوا نطلعوا الناس نظاف ونأطروهم ونفورميوهم ونعاونوهم ونجيو نعملوا دي بريمير. قلنا الناس اللي تحب السلطة احنا مش منهم نعاونوكم اعلنوا على نواياكم نقفوا معاكم نوحدوكم ومن بعد نجيو نختاروا احسن واحد منكم ونعملوا ان ريفيرونسيال سيتويان كي كابابل دو ميزوري فو بيرفورمانس في الماضي في المستقبل. بعبارة اوضح سيت اون ايدي جديدة لا فرنسا مارش ما تعنيناش ما نعرفوهاش وعمري انا ما انتريس با نحب سوليسيون 100% تونسية. راهو سوليسيون تجيني حتى 1% من برا تضرب تونس. نحب نخدم لازمكم تفهموني مليح ما عندي حتى شيء الحمد لله ربي عايش واسيرتامون خممت نمشي لكندا ولا ما نمشيش كندا انا صغاري ومن بعد قلت لا بابا وامي وبوك وامك ابناء البلاد واحنا نشوفوا فيها توقع تغرق نهربوا. ما عجبتنيش باهي ما عجبتنيش تونس. الوسخ ما عادش تعجبني الخمج ما عادش يعجبني العرك ما عادش يعجبني. شو قد ديما جو كريتيك وديما ما عادش ساعدني. انا جو سوي كالكان نتكلم شو قاعد نعارك نسب باش نجي ضد. لا قلنا ما نحبش نجي ضد نحب نجي مع مشروع. هيا توانسه نقصوا من الضد. سي فري الضد راهو يلم راه في السياسه الضد كي يجي ضد حاجه توانسه يعرفوا يتلموا ضد حاجه. قلنا هات نبدلوا الريفرنسيال هات نتلموا لي حاجه اللي هو مشروع ومشروع نبيل ونظيف ويحكي على حاجات تونس. واحنا عندنا مقترحات اقتصاديه وبيئيه واستراتيجيه من انبل ما فما. علاش؟ على خاطر زاد قارين نعرفوا لي زيكسبيريونس في العالم اجمع خذينا احسن لي زيكسبيريونس تونسنا معنا خاطر عندنا ثقافتنا لي زيكسبيريونس اترونجير كان ما تونسهمش ما يعيشوش. وعندنا خبره ما تنساش تو احنا المؤسسين نتاعنا شوف لي سي في نتاعهم تبارك الله خيرات البلاد. حاجه اخرى اللي نقولها لك حاولنا نوحدوا ليليت النخبه راهي هاربه من السياسه ما عادش عندها ثقه. جينا قلنا يا نخبه هذه فرصتكم
الرؤيه تاع الجمعيه هذه والا وتموقعها ايضا المجتمعي. تموقع قلنا لهم يا سياسيين لا تحطونا لا على اليمين ولا على اليسار ولا في الوسط، احنا فوق كل شيء. ما نحبش، ما عنديش ايديولوجيا. انا الايديولوجيا نتاعي عندي فكره نبيله، عندي رؤيه لتونس فوق الناس الكل. لاني اسلامي ولاني لايك ولاني مقوش ولاني معناها من الدروات ولاني في الوسط. انا نجمع هذا قوس ما بين الناس الكل. الباهو هذا اجاو يا توانسه نتلاقاو فيه، نقصوا التطرف على اليمين وعلى اليسار وفي الوسط، ويجي نشوفوا اي سوليسيون تنفع تونس رانا احنا معاه. احنا نكخوا بلو. انت تقدمي. انا شوف خويا العزيز، فما في السياسه يقول لك الرفاه منين تجي، اما من الماضي. دونك اوني كونسيرفاتور، يقول الرفاه تجي من لي روسيت دو باسي، ولا يقول لك ناس اللي هما مقوشين يقول لك لو بونور فيان دي روسيت دو لافونير. احنا نقولوا فما شويه منا وشويه منا. اليوم فما اون انفازيون ايديولوجيك كي نو فيان دو ليترونجي. ولادك اليوم مش انت تقري فيهم يوتيوب. سي بور سا كو نو فولون فير اون شين يوتيوب باش نبثوا ثقافه تونس. اليوم فما غزو، فما اون انفازيون ايديولوجيك كي توش لومانيتي. اليوم فما لا ريفولوسيون ديجيتال. La révolution digitale impacte l'humanité dans sa survie d'espèce humaine. احنا راقدين. هذه موجة رقمية مش تغم أوروبا والعالم أجمع وأفريقيا ما نحكيوش عليها. وإحنا وين؟ Donc عندنا parmi les fondateurs les plus grands spécialistes d'intelligence artificielle. Les solutions sont dans les recettes de demain في الديجيتال. أما زاد les solutions pour la famille و le respect نتاع العائلة نتاع تونس. وكيفاش احنا نراو العائله التونسيه ما تنجم تكون كان من الماضي. احنا العائله الجديده اللي يحبوا يدخلوها لنا والافكار الجديده الداخله للتوانسه نقولوا رانا ماناش معاه. دونك تجي في الموقع هذا نقول لك مثلا ماهر قايده رئيس جمعيه التونسيه للامام. مثلا اليوم فما مساواة في الارث مثلا. فما مشكله ديباسي اللي نقول لك عليه اخطر. اليوم عندنا لا بروبليماتيك دو جونر كي دخلت لاوروبا امبوزي بار لا كوميسيون اوروبيان. يحبوا يدخلوا في مخ الصغيرات راهو انثى له ذكر، حتى هو ذكر ينجموا يعطيه لا بوسيبيتي باش يكون انثى. فو فولي سا؟ اسكو فولي كو اليوم ندخلوا في الايديولوجيا اللي جاتنا من برا دخيل علينا؟ مساواة في الارث راهو سيت لارجمون حكايه فارغه بارابور جاي الغزو من برا. دونك احنا قلنا نون سلمون نحبوا نكونوا متشبثين. رانا احنا الحمد لله يا ربي انا ولد الكتاب التونسي، دونك متشبث برشا بالدين. لكن انا الدين نتاعي نور وعلم، اكثر منه علم ونور من الافكار الكتب الصفر اللي نشوفوا فيهم. دونك فما دي روسيت باش نجيبوها من كل شيء. احنا ديننا اخلاقيات والعيله نتاعنا لازم تمشي. مساواة، احنا شنو نقولوا؟ المساواة نجاوبك عليها سامبلومون في الاداءات. المراه والراجل يخلصوا الاداءات قد بالنسبه لي نحن مدنيا كي المراه كي الراجل. عندي بنيه ووليدا نحبهم يكونوا فرد حقوق. انا رايي فرد حقوق، خاطر استعملنا دوله مدنيه. كان جينا عملنا دوله دينيه ولا نمشي معك. هذه ما نحبوش ندخلوا في معناها نحوصلوا مشكل تونس كان مشكله الارث. لا اسئله مجتمعيه. يعني حبيت نطرح عليك السؤال هذا خاطر ما نعرفكش. حب نفهم انت وين. انا وين؟ انا وين في رئيس جمعيه تونس الى الامام تنفع المواطن التونسي وتخلق ليكيليبر سوسيال. سي فري راهو فما اراء بكثره، اما نظن ما نجموش نتخالفوا. اللي شوف فما يا سيدي فما محور نخدموا عليه اللي مهم برشا، هو l'équilibre social, l'équilibre entre les genres humains, femmes et hommes, l'équilibre écologique. احنا نقولوا là où l'équilibre est rompu, nous devons revenir à l'équilibre. Donc c'est notre idéologie شنو l'équilibre. Quel est le point l'équilibre هذاك اللي نمشيو. شكرا جزيلا. ماهر قايد حاب نتعرفوا عليك اليوم في ميدي شو رئيس جمعيه تونس الى الامام. بارك الله فيك. شكرا. غدوه نضيفكم غدوه نهار السبت 8 دونك في الفضاء الفورم مع 10 متاع الصباح. لو خياني اللي يحبوا يتعرفوا اكثر على تونس الى الامام مرحبا بهم. شكرا جزيلا.